فروحة وشموسة ديمشون واجوا قناة يردون يسوون وياهم لقاء. Hello، ممكن نسوي وياكم لقاء؟ اي ممكن، تفضل. أول شي نحب نتعرف على أسماءكم، انت شنو اسمك؟ اسمي فروحة. وانتي؟ اسمي شموسة. احنا قناة اسمنا أحلام وردية، راح أسألكم سؤال وإذا جاوبتوا أنطيكم هدية سحرية عمركم ما شايفين مثلها. Okay، اسأل، شنو هو السؤال؟ منو أذكى حيوان بحري؟ هو هذا السؤال، تقدرون تتشاورون بيناتكم وتنطوني الجواب. شنو، تعرفين الجواب؟ بما انه حيوان بحري يجوز السمك هو اذكى حيوان. لا، ما اعتقد، انا اتوقع الدولفين، سامعة انه هو اذكى حيوان بحري. سامعة لو متأكدة؟ لا، ما متأكدة، بس خلي نقول الدولفين بلكي يطلع صح. ها، شاورتوا؟ على شنو اتفقتوا؟ شنو الجواب؟ اذكى حيوان بحري هو الدولفين. جوابكم صحيح. Yes، الحمد لله. وربحت ويانا الهدية السحرية. شنو هي الهدية؟ هسه راح يجيبها موظف اللي يشتغل بالقناة. هي حافظة سحرية، شغلتها انه هي تصنع الكاكاو بدون ما تخلون اي مواد، وهاي الهدية وصلت. شلون طريقة استعمالها؟ ما شايفة مثلها قبل. من ترديها تسوي لك كاكاو بس دوسي الدقمة وقولي سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية، هي تظل تطلع لك كاكاو، ومن ترديها تتوقف دوسي الدقمة مرة ثانية وقولي هاي الجملة. شنو هي الجملة؟ الجملة تقول اوقفي هذا يكفيني. بس اهم شي لا تنسين هاي الكلمات السرية، لان ما تشتغل وما تتوقف اذا قلت غير كلمات. لا، ما راح انساهن، اصلا سهلات. من اريدها تشتغل اقول سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية، ومن اريدها تتوقف اقول اوقفي هذا يكفيني. عافية، يلا اخذوها وروحوا للبيت واستمتعوا بالكاكاو. شكرا عمو. اهلا وسهلا بكم، تشرفنا بمعرفتكم، يلا bye bye. يلا شموسة، تعالي خلينا نجربها، صدق تسوي كاكاو؟ يلا okay، حنجربها، ولو انا احسها ما تشتغل ولا اكو هيك شي. هسه خلينا نجرب، ما خسرانين شي. سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية. Wow، الله، هاي صدق طلعت تسوي كاكاو. يلا يلا، قولي لها كافي كافي، خل تتوقف، هواي طلعت لنا كاكاو. اوقفي هذا يكفيني. Yummy yummy، كلش طيب هذا الكاكاو. اي والله طعمه يخبل. نيني كاكاو، تعال حبيبي نظوري، هاك اكله، شوفه طيب لو لا. نم نم، طيب طيب، الف عافية حبيبي نظوري، راح اشبعك كاكاو، كل ما تريد قل لي واسوي لك. شكرا فلوحة، احبك. شوفي شموسة، انا باكر هذا الجهاز راح اخذه وياي للمدرسة واسوي كاكاو. ايش بيك فروحة، من كل عقلك تحكين؟ اي والله، كاكاو ببلاش، خلي صديقاتي ياكلون. Okay والله حماس، بس انا عندي فكرة، ليش ما تبيعين القطعة ب1000 وتحصلين فلوس؟ والله خوش فكرة، باكر ننفذها ان شاء الله ونبيع القطعة ب1000. بنات، تدرون هاي الحافظة تصنع كاكاو بدون ما تخلين مواد، بس تقولي لها سوي لي كاكاو وتسوي. شنو هذا، مقلب جديد من مقالبك؟ لا والله مو مقلب، احنا البارحة اكو قناة سوت ويانا لقاء، فسألونا سؤال وعرفنا الإجابة وانطونا هاي الجائزة السحرية. أنا بالنسبة لي ما أصدق إذا ما أشوف بعيني. هو هسه راح أشغلها وأسوي لكم كاكاو، بس أبيع القطعة ب1000، اللي تريد أسوي لها بس بالبداية تنطوني ال1000. منو تريد أسوي لها؟ أنا أريد سوي لي فروحة. وين ألفك؟ هذا ال1000، يلا سوي لي كاكاو. Okay، راح أسوي لك أطيب كاكاو ذايقته بحياتك. سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية. Wow. اوقفي هذا يكفيني. شنو هاي فروحة، معقولة؟ صدق كاكاو؟ اي لعد ايش حسبالك، مكذبة عليك؟ اخذي الكاكاو مالتك والف عافية. شكرا فروحة. عفوا حبيبتي. ها بنات، منو بعد تريد اسوي لها تحضر الفها؟ فرح، اني اريد اسوي لي كاكاو. وين الفك؟ والله ما جايبه اليوم، سوي لي وباكر انطيك ال1000. Okay، راح اسوي لك، ترى بس اليوم انا ما اتعامل بالدين. ايش بيها اللي عندها اسواق؟ عيني هاي حافظتي راح تجيب لي فلوس اكثر من الاسواق، لان تطلع لي كاكاو ببلاش واني ابيعه بفلوس. يلا يلا فروحة، سوي لي سوي لي سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية. اوقفي هذا يكفيني. هاي سارة لك في الكاكاو مالتك. وذن الاثنين البقن اما سويتيهن، واحد اليقين وواحد الليان. ليان ويقين، يلا انطي الفروحة ال1000. لا لا، ما اخذ منهم لان صديقاتي المقربات، اسوي لهم كاكاو مجاني. يعني انا مو صديقتك المقربة؟ لا عيني، مو صديقتي اصلا، مو بس المقربة. وباكر تجيبين الالف، مو تغلسين. هذا كاكاوك اخذيه، رجعته ليش ما اريده. لعد ليش خليتيني اسوي اذا ما ترديه؟ اريده بس تنطيني اياه ببلاش مثل ما انطيتي صديقاتك ليان ويقين. يلا خذيه، هالمرة راح انطيك مجاني لان اول يوم ابيع. بنات، اي وحدة تريد كاكاو تجيني للصف وتقول لي، انا كل يوم راح اجيب هاي الحافظة وابيع. okay فروحة، وانا راح اقول للبنات صفنا على مود يجن يشترن منك. okay، يلا صيحيهم. بعد ما تلحقين، هسه راح ادق الجرس، على الفرصة الثانية اصيحهم. okay، هاي هي، اتفقنا. شنو هاي؟ قد محصلة الاف. اي، هاي بيوم واحد حصلت 15,000، وبعد كل يوم راح اخذه وياي وابيع للبنات. يعني راح تصيرين طاقة؟ اي طبعا عيني. بس دير بالك لا تشوفك المديرة، ترى تسوي لك مشكلة، أكيد ما تقبل. اي صحيح، ادري بيها ما تقبل، بس لا تخافين، انا ماخذة حذري، ابيع بس بالفرصة. فروحة، سوي لي كاكاو. جايبة الف؟ لا لا، ما جايبة، اريد تسوي لي ببلاش. لا، هو مو غلط، انا ما اسوي ببلاش. مو البارحة انطيتك بدون فلوس؟ خو مو كل يوم. هسه تسوي لي لو لا؟ لا، ما اسوي ببلاش، اذا تردين جيبي الف، مو حلو الاستغلال. شوفي فروحة، والله اذا ما تنطيني ببلاش اروح اقول للمديرة عليك. والله اذا قلتي لها اموتك. انا اعلمك، والله رايحة للمديرة وراح اقولها، خلي اشوف شلون تموتيني. وش تعال سارة، انت قد خبيثة، لا تقولي لها. ست، احنا هنا عندنا مدرسة لو اسواق؟ ليش؟ شنو صاير؟ ليش تقولين هيك؟ تقبلين وحدة تبيع كاكاو على الطالبات وبكل فرصة كل البنات يتجمعن يمها ويشترن، لأن عندها جهاز يسوي كاكاو وتبيع القطعة ب1000. شنو؟ شنو هذا الحكي؟ منو هاي اللي تبيع بالمدرسة يا طالبة؟ فروحة كل يوم تجيب الجهاز وتبيع للبنات. روحي صيحيها بسرعة، خل تجي هنا للإدارة. okay ست، هسه راح أصيحها. روحي للإدارة، المديرة تصيحك. قلتي لها علي، مو صحيح؟ اي عيني، قلت لها. انت قد خبيثة سارة، انت ما سامعة انه قطع الاعناق ولا قطع الارزاق؟ اي عيني، اني قطعت رزقك لان هذا مكان دراسة مو مكان بيع. ايش بيها اللي همتها الدراسة؟ شو انت كلها تاخذين اصفارة. يلا يلا، لا تحكين هواي، روحي للمديرة تنتظرك. راح تاكل رزالة ناشفة. شنو هاي فروحة؟ ليش تبيعين بالمدرسة؟ ما توقعت منك تتصرفين هذا التصرف. أنا غلطانة ست، آسفة. لو ما أعرف بيك مؤدبة وهاي أول مرة تسوين هيك كان دزيت على ولي أمرك. شكرا ست، وأوعدك بعد ما أعيدها والله. عافية، يلا روحي على صفك وبعد لا تعيديها. ماما، أنا رايحة للمدرسة والحافظة بالغرفة خليتها، مو يلعب بيها نظور ويخربها؟ لا حبيبتي، اطمني، ما حد يلعب بيها. okay ماما، يلا bye bye. ماما، أريد كاكاو. لا لا حبيبي، روح رجعها بمكانها بالغرفة، هسه من ترجع فروحة من المدرسة تسوي لك. ماما ماما، أريد كاكاو، أريد كاكاو. حبيبي، والله لو أعرف كان سويت لك، أصلا ما أتذكر شنو الكلمات السرية. أريد كاكاو ماما، حبابة حبابة، أريد كاكاو، أريد كاكاو. يلا اسكت حبيبي، لا تبكي، هسه أحاول بيها بلكي تصير. يا حافظة، صنعي كاكاو النظوري. ماكو، ما تصير، لازم أغير الكلمات. يا حافظة، سوي كاكاو بس واحد. حبيبي، ما تصير والله، راح أجرب آخر مرة، إذا ما صارت انتظر شوية، من تجي فروحة من المدرسة أسوي لك. okay ماما. سوي لي كاكاو يا حافظتي الذكية. اوقفي اوقفي اوقفي، كافي، لا تسوين بعد. ماما، هاي سويتي؟ اوقفي، هذا يكفيني. اوف، الحمد لله، واخيرا وقفت. ايه، راح اكل كل هذا الكاكاو. فروحة حبيبتي، يلا قعدي ماما، اليوم هواي نمتي. ماما، ليش لعبتوا بحافظتي؟ انا مو قلت ليش لحد يلزمها. يا حافظة؟ شنو ماما؟ حافظتي اللي تصنع كاكاو. شبيك فروحة؟ شنو انت حلمانة؟ انت وين عندك حافظة تصنع كاكاو؟ يعني معقولة كل هذا يطلع حلم؟ الظاهر النوم الهواي أثر عليك وظليت تحلمين هواي. اي ماما صدق، بس صدقي هذا أحلى حلم شفته بحياتي، وأتمنى أكو هيج بالحقيقة، إنه حافظة تصنع لي كاكاو. حبيبتي، وين أكو هيج بالحقيقة؟ هاي بس بالأحلام الوردية مالتك. يلا يلا، عوفي الأحلام، قومي غسلي وتعالي تعشي ويانا.